السلام عليكم، مرحبا بكم مشتركاتي الوفيات. نرحب كامل مشتركاتي الوفيات، نقول لخواتاتي مرحبا بكم، ونرحب ثاني مشتركاتي الجدد، نقول لخواتاتي مرحبا بكم في قناتي. اذا عجبتكم القناة ما تنسوش تتفاعلوا مع زر الجرس، وان شاء الله تكونوا كامل في صحة جيدة، وان شاء الله تكونوا كامل بخير. على بالي بلي توحشتوني، حتى انا توحشتكم. وصلوني كامل les messages تاعكم في la page فيسبوك. نشكر كاع مشتركاتي اللي تقلقوا عليا، ونقول لكم حتى انا توحشتكم بزاف. على بالي بلي نغيب عليكم، غير سمحوا لي برك. المهم انا نطول نطول نطول، وكي نجي نجيب لكم وصفه روعه. اليوم في وصفه تاع اليوم، في la vidéo تاع اليوم، جبت لكم وصفه تاع كراطه بالمقارون. جات بزاف بنينه وجات بزاف خفيفة. اول خطوة اللي درتها في هذا المقارون، جبت المقارون تاعي. انا نستعمل مقارون اكسترا، يجي بزاف شباب، و même la marque تاع اكسترا في العجائن تجي بنينه. حطيتها في الماء بارد كيما راكم تشوفوا. نزيد عليه هنايا، انا حطيت البارد في بارد، نزيد عليه شوية تاع الزيت ونزيد عليه الملح. نحطوا المقارون تاعنا يفيض لنا. والخطوة الثانية اللي راح نديرها، بعد نخلي المقارون تاعي صح يفيض لي، ونروح للخطوة الثانية. جبت هنايا la soupière تاعي اللي نطيب فيها ولا اي حاجة، مقلة ولا، درت فيها شوية تاع الزيت ومغرف تاع الزبدة، وقطعت هنا حبه تاع البصله، وقطعت ثاني فصوص تاع الثوم، درت 3 فصوص تاع الثوم. نحطهم في هذاك الدهن مع البصله ونخلوها تتقلى لنا حتى تدبل لنا هذيك البصله. زدت قطعت انايا الدجاج، قطعتها قطع صغيرة بزاف، ونحطها في هذيك البصله ونخليه يتقلى. وهنا ثاني درت فلفله، درت نص حبه حمراء ونص حبه خضراء، وقطعتها قطع صغيرة وخليتها تتقلى. فيما يخص التوابل، درت الملح والحرور، هذا ما كان. بعد ما تقلت لي ال poulet تاعي مع الخضرة، درت هنايا la crème fraîche. تقدروا تبدلوا la crème fraîche ب la sauce béchamel. المهم هنا درت la crème fraîche، شوفوا كيما راكم تشوفوا، نخلي la crème fraîche هذيك تاعي تكتك لي غاية. هنا نقلع المقارون. هنا بعد ما قلعت المقارون، درت حطيت عليه directement الماء بارد من الفريجيدير باش تجيكم الحبة مفرزه على اختها وما يتعجن لكمش. لازم كي تقلعوه من النار تحطوا فيه directement الماء بارد من الفريجيدير. حطيت هذيك المقارون على هذيك la crème fraîche والخضره، وزدت عليه هنا شوية fromage râpé وخلطت كلشي. تقدروا تبدلوا la fromage râpé، تقدروا تبدلوه ب fromage، اي fromage، fromage تاع ال morceaux ولا، وتخلوه يذوب لكم. جبت ال plat هنايا، دهنته بشوية تاع الدهن وحطيت فيه هذاك المقارون، وزدت شوية هنايا من الفوق، كنت خليت déjà شوية تاع la crème fraîche، زدتها من الفوق باش ما يجينيش المقارون ناشف. كيما قلت لكم، تقدروا تبدلوا la crème fraîche ب la sauce béchamel، تخدموها بالحليب كيما تعرفوا، كيما مداري نديرها لكم. المهم وديروها في بلاصة la crème fraîche. هنايا شوفوا شيرات، هنايا زدت هنايا شوية fromage râpé، خليت شوية morceaux تاع ال fromage cheddar ورابيته من الفوق، وشعلت ال four، حميته غاية من الفوق، وحطيت هذيك الكغاطه حمارت لي غير شوية من الفوق ونشفت لي شوية وقلعتها، وجات البنه روعه، جات ما شاء الله، جات بزاف بنينه. ان شاء الله تعجبكم وصفه تاع اليوم. ما تنسوش تخلوا لي تعليقاتكم في la vidéo، وما تنسوش تخلوا لي j'aime. ودوكا شيرات نقول لكم اتهلوا لي في رواحكم ومع السلامة، ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، وشهيتكم في الجنة حبيباتي.